دائما انا كنت كنتيق وكنتيق في حمزة ايغامان، كنقول لكم راه لاعب من الطراز العالي. شوف اليوم كيسجل هدف في الدقيقة 24. شوف قبل من هذه المباراة هذه لعب مباراة في المؤتمر الاوروبي في الدوري الاوروبي، سجل جوج الاهداف، سجل جوج الاهداف، واليوم كيسجل الهدف الثالث في جوج مباريات. شوف تبارك الله ما شاء الله ال niveau ديالو غادي وكيتصاعد. شوف حمزة ايغامان الثقة، تعطيه الثقة وتعطيه الحرية في الملعب وتعطيه هذاك الشيء التمريرات اللي خاصو، والله العظيم اللي غتشوفوا لاعب اخر، غتشوفوا مستوى اخر من حمزة ايغامان. هو دائما متعودنا دائما على المستوى العالي. شوف حمزة ايغامان ملي كان في الجيش الملكي هو كيقدم تصاعد في الاداء، اليوم كيلحق لواحد اعلى مستوى في الاداء ديالو تبارك الله ما شاء الله. اليوم شفنا حمزة ايغامان بواحد الحرية وبواحد الشخصية ديال لاعب قادر يبرز قدام اي نادي وقادر يسجل امام اي نادي في العالم تبارك الله ما شاء الله. كنتمناو له التوفيق حمزة ايغامان.